اي شد روحك مليح. واش يدير الرجل الجزائري لو كان الزوجة تاعو ما توجدلوش الفطور في الوقت؟ لو كان ما يوجدش الفطور في الوقت واش دير؟ هذه مليحة، نقلبها. لو كان الزوجة ما توجدش الفطور في الوقت كيفاش تكون ردة الفعل تاعك؟ واش دير؟ نسكت، كاش واحد يهدر، بقاو الرجال يهدروا. خلي. ما توجدش الفطور ما يغيدنيش الحال، نحبها واللي ما عجبوش الحال هي تحكم فيا. الله غير هي اللي تحكم. اي اي اي، بارك الله فيك، بارك الله فيك. يعني ما تزعفش كاع كي ما توجدلكش الفطور؟ والله ما نزعف، نرقد للشر كاع. اضحك محمد، اضحك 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 عبد الله، اضحك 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 يلعن، اضحك اضحك. راهي تسمع فيك الزوجة، واش تقول لها؟ نقولها ربي يطول في عمرك وربي يخليك ان شاء الله ليا وخليني للشر جموفو. يعني ما توجدش الفطور normal؟ Normal.